مبدئيا ما بحبش الميك اب خالص، عمري ما عملت ميك اب. ممكن مثلا ما بحبش عايزه، عارفه ان انت بتحطي طبقه فاونديشن قد كده، عايزه حاجه خفيفه قوي وفي حاجات هنا منور العين قوي. ممكن حاجه زي كده منها تحت لو فيها حاجه زي كده. انا خايفه بس انا يعني انا مطمنه عشان كده هتحطي لي ميك اب بس مش اكتر. ده مش حد، ده بارين. انا قلبي برضو انا اسمع كلامي ولا متحمسه قوي. جاهزه قوي. استنى ماشي. تحفه. انا مش عارفه ازاي كنت هتكمل وشي بجد. تحفه قوي والله، حلو قوي، حلو قوي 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 بجد، هادي قوي. عناية تحفه، عناية تحفه تحفه. مفيش ما بنحطش احنا فاونديشن كده. لا تحفه والله، تحفه بجد بجد، تحفه قوي والله. تحفه بجد. تسلم ايدك والله، تسلم ايدك. تحفه مفيش اي حاجه فيه اي تعليق عليها، مفيش زي القمر والله العظيم. تحفه.